السلام عليكم وأهلا وسهلا فيكم من جديد. يا رب تكونوا في أفضل حال. لو مهتم بالمونتاج وإخراج الفيديوهات بصورة احترافية لكن ما تملك المهارة، البرامج أو الأدوات اللي تساعدك في المونتاج، فهذا الفيديو علشانك. أطلقت كانفا عن ميزة أو فيتشر جديدة، وهي القدرة على تحرير الفيديوهات أو ما يسمى بالفيديو إديتنج، وكل المميزات اللي بنشرحها في هذا الفيديو تقدر تسويها بالفري أكاونت. يعني ما يحتاج تدفع ولا ريال ولا تنزل أي برنامج، بس تشتغل على الموقع من الويب أو الآب في للآي أو إس والأندرويد. لو ما تعرف عن موقع كانفا وتحب تتعرف عليه بالتفصيل والأشياء اللي تقدر تصممها في الموقع، حطيت لك رابط تكلمنا فيه عن كل التفاصيل والمعلومات المهمة عن كانفا في وصف الفيديو، وأيضا ظاهر لك الآن على الشاشة. والفيديو مقسم لأجزاء، وفي كل جزء بنتكلم عن شيء معين في الفيديو إديتنج. لو في أي جزء ما أنت مهتم فيه ممكن تسوي له سكيب. خلونا الآن ننتقل لكانفا ونبدأ الفيديو. لهذا الفيديو سويت حساب مجاني جديد عشان تشوفوا أن كل المميزات اللي بنشرحها بتكون متوفرة في الحساب المجاني، وبنتعلم بخطوات بسيطة كيف نبدأ المشروع من الصفر أو الفيديو من الصفر لما ننزل الفيديو. أول معلومة حابة أقول لك عليها لو أنت جديد على كانفا، أنه كانفا تدعم اللغة العربية، يعني تقدر تغير للغة العربية سواء أنت بتشتغل من الويب من الكمبيوتر أو بتشتغل من الابليكيشن على الجوال أو الآيباد. تروح للأكاونت سيتنجز لو تحب تغير، أو تدخلها من هنا. بتدخلك بالضبط على نفس الصفحة، ومن اللانجوج نختار من هنا نكتب العربية ونختار واحدة منهم، ما أعتقد تفرق. لكن لو أنت أوكي مع الإنجليش خلاص خليك على الإنجليش. نرجع للهوم، بعدها من هنا نروح للفيديو. من هنا بيبقى لنا كل الفيديو دوكيومنت تايبس أو أنواع مستندات الفيديو. طبعا هذه الأنواع المختلفة وفي المقاسات، وممكن نسوي كاستمز، يعني لو أنت تبغى مقاس مو موجود ممكن عادي تسويه. تقريبا كل البلاتفورم أو السوشيال ميديا بلاتفورمز موجودة هنا، بس لو في شيء ما هو موجود ممكن تضيفه. نروح لأول فيديو مثلا الديفولت، هذا مقاس اليوتيوب، نضغط على الفيديو. لو أنت أول مرة تضغط عليه بيجيب لك هنا زي ويندو يفتح لك جديدة، يسألك إذا أنت تبغى تجرب هذا الفيديو إديتنج، وتضغط try it for free، لأنك لو سكرتها أو قد اخترت إنه no thanks بيطلع تماما من هذا الويندو. فاضغط إنه try it for free. في كانفا تقدر تبدأ من تمبلت أو قالب جاهز، تختار أي واحدة من هذه القوالب. في قوالب مجانية يعني وأغلبها مجانية، واللي مو مجاني ممكن تسوي زيه. يعني هذه مثلا برو أكاونت بس ممكن تسوي زيه، يعني تشوف كيف مسوينها وتسوي نفسه. بس أغلب القوالب أو الكثير من القوالب موجودة مجانية، زي ما احنا شايفين هنا مكتوب إنه try it for free. والشيء الحلو بكانفا إنه دايما في فلتر هنا على حسب، أحيانا بيخلينا نختار مثلا لو في الاليمنت أو نبحث في العناصر ممكن ندور انيميشن أو برو، أو ممكن نختار اللون اللي نبغاه، وهنا تحدد اللغة، لأنه في أشياء زي ما احنا شايفين هنا في باللغة العربية. لو تبغى ما يبين لك العربي أو تبغى بس إنجليش تختار اللغة اللي تبغاها من هنا. يعني هذا الفلتر بيساعدنا إن بعد الاختيارات اللي احنا ما نبغاها نختار إما تمبلت جاهز ونبدأ نعدل عليه، أو إنه نروح نسوي أبلود للفيديوهات، سواء الفيديوز إحنا سويناها أو فيديوز من المواقع المجانية. حطيت لكم في الوصف مجموعة من المواقع المجانية اللي تقدر تنزل منها فيديوهات عالية الجودة وبدون حقوق، فممكن تستفيد منها. نروح من أبلود، مثلا لو في فيديو إحنا نبغاه بعدها إما من الفيديو أو نختار أبلود ميديا. بعدها نختار مثلا من الديفايس، نروح للمكان اللي احنا حافظين فيه الفيديو. مثلا من هنا هذه الفيديوهات نزلتها من النت من المواقع اللي واحد منهم راح يكون موجود في الوصف. وبكذا نبدأ نحط الفيديوهات هنا بيسوي أبلود. وعلى فكرة في كانفا ممكن نسوي دراج، يعني على طول وإحنا فاتحين الملف نسحبه هنا ونفس الشيء بيسوي أبلود أسرع. بعد ما انتهى من تحميل الفيديوهات نسحبه على طول للصفحة. لو سحبناه وحطيناه في النص بيكون مو معبي للصفحة، لكن لو نبغاه يعبي الصفحة نقدر نسحب على كذا على الطرف، على الأطراف بيكون يعبي للصفحة. لكن لو حطيناه في النص عادي ممكن نضغط عليه في الماوس رايت كليك ونختار set video as background، فكذا عبى للصفحة. بالنسبة للفيديو الثاني لو نحب نسحبه ممكن نسحبه على طول على هذا البلس ايكون اللي هو اد بيج، او نسوي بيج، يعني ممكن نسحبه بهذه الطريقة وعلى طول حط لي اياه. او لو نحذفها مثلا نضغط على ديليت وبعدها نسحبه على نحط يعني في صفحة جديدة نحط اد بيج ونسحبه على الصفحة بهذه الطريقة او هنا على طول.
فكذا حط لي التو فيديوز. وطبعا كل فيديو بيكون يعني امتداده او الصفحة كذا ممدودة على حسب طول الفيديو. وراح نشوف كيف نسوي له كروب. فكذا لو نبغى احنا نسوي اد للفيديوهات اللي احنا منزلينها واللي احنا مصورينها ونضيفها بهذه الطريقة. وممكن نقدر نستخدم التمبلت. خلونا اول لو اشتغلنا على فيديوهاتنا مثلا نشوف من الاليمنتس، لو نحب مثلا نضيف ميوزك نروح هنا ونبحث عن مثلا هابي، وبعدها نروح للأوديو ونختار أي واحدة منهم، مثلا هذه الفري ونسحبها هنا. فكذا أضفنا الميوزك أو الملف الصوتي للملف. فهذه الطريقة. لو نبغى نبدأ بتمبلت موجود جاهز في كانفا، ممكن نحذف هذا الفيديو ونحذف الفيديو الثاني ونحذف الأوديو ونسحبه ونضغط عليه، فكذا حذفناه. نبدأ بالتمبلت. في تمبلت زي ما قلنا كثيرة، ممكن نبحث مثلا شيء بروجكت، تطلع لنا كثير من التمبلت، في منها البرو وفي منها الفري، يعني هذه تقريبا كلها اللي فوق كلها للفري. مثلا نختار هذا نضغط عليه، بنشوف انه موجود مجموعة من الصفحات هم مسمينها في كانفا بيجز، او ممكن نسميها في الفيديوز انها سينز. نضغط مثلا apply all 9 pages، فكذا صار عندي بيكون 9 صفحات، وفي معاها موجود يعني ملف صوتي من نفس التمبلت، ونبدأ نعدل عليه بسهولة. الآن بنشوف كيف نعدل عليه وكيف نضيف elements لهذا الفيديو. بعد ما اخترنا القالب او التمبلت المناسب اللي نبغى نبدا نشتغل فيه، طبعا نقدر نسوي له كستمايزيشن زي ما نبغى. يعني مثلا الالوان نجي من هنا ونغير اللون، نغير الخطوط، نغير الكتابات. بس خلونا نشوف كيف نضيف بعض الاليمنتس المهمه بالفيديو. نروح على element ونبدأ مثلا نبحث عن فيديو، مثلا نبحث نكتب work انه شيء مناسب للعمل بما انه project report، وبعدها نروح للفيديو. بيكون عندنا مجموعة من الفيديوهات المجانية، او ممكن نغير الكلمات. طبعا كل ما غيرت الكيورد او الكلمات بيكون يطلع لك يعني نتائج زيادة. من هنا في الأول بيبين لنا كل شيء، يعني الصور والجرافيكس والفيديوهات، بس من الأفضل إنه نتجه بالضبط على طول للمكان اللي إحنا بنبحث فيه. فمثلا عندنا هنا للفيديو، ونضيف مثلا هذا الفيديو. نقدر لو حطينا هنا السهم أو هذا علامة اليد على الفيديو ممكن نستعرضه بشكل بسيط، يعني لو نبغاه ممكن بعدها نسحبه على الصفحة الفاضية. بس نسوي زوم أوت للفيديو. بعدها الآن لو نبغى نسحب هذا الفيديو مثل البداية، نسحب الصفحة كذا بسهولة، بس إننا نسوي دراج. وممكن أيضا نضيف بعض الألمنت زي الجرافيكس أو الأنيميشن. لو رحنا للألمنت وبحثنا مثلا عن شيء ريبورت، نضغط عليها بيكون عندنا هنا في الأول مجموعة من النتائج، ونقدر نروح للجرافيكس ونشوف بس نتائج الجرافيكس ونستخدم الفلتر. مثلا هنا من الأول شفنا هذا للأنيميشن، ممكن نضغط عليه ونضيفه هنا. بيكون حجمه كبير، ممكن نصغره بهذا الشكل، نحطه بالمكان اللي نبغاه، ممكن بهذا الشكل. لو جينا وشغلنا الفيديو مثلا من البداية، مثلا من هنا نقدر نضغط على بلاي، بس بيطلع الصوت عالي في الفيديو، فبوريكم اياه من التايم انديكيتر. من هنا بيكون بهذا الشكل، وبعدها بيطلع هذا الانيميشن. وممكن نضيف اوديو ايضا، يعني الحين احنا في ميوزك موجوده بنفس هذا الملف، لو ضغطنا عليها من هنا موجوده. ممكن نحذفها بان نحدد عليه ونضغط على ديليت، او انه نضغط على هذه الثلاثه نقاط ونضغط على ديليت. لو ما عجبنا ونحب نبدله نضغط على ديليت مثلا، ونروح للاوديو مثلا نبحث عن شيء مناسب. لو اخترت واحدة من الميوزك اللي فيها برو، يعني للبرو اكاونت مثلا، اصلا اول ما تضغط عليها من هنا بيبين لك سعرها، ولما تجي هو راح يسمح لك تضيفها عادي. بس لو رحت سويت ضغطت على داونلود من هنا، بيقول لك انه السعر بينضاف 11 ريال، وطبعا على حسب العملة اللي يعني انت فيها، على حسب المكان اللي انت فيه. فلو ما تبغى تسوي كذا تقدر من البداية انك تنزل من اي موقع وتختار على ابلود، بيكون لك موجود هنا بالاوديو بملفات الصوتية اللي هنا. نحذفه مثلا ونجيب شيء مجاني، نروح للالمنت ونبحث مثلا من هنا شيء ثاني مثلا. طبعا من المهم ان نختار شيء مناسب للشيء اللي بنبحث عنه. مثلا نبحث عن، نكتب بس اوديو، نشوف ايش يطلع لنا.
بيكون في مجموعة منها فري، ممكن نضغط على هذه، وكذا أضفنا أوديو لهذا الملف. بعدها لو نبغى نقصر مثلا من هذا الفيديو الأوديو، نقصره للمكان اللي احنا نبغاه. ولو نبغى نقدر نتحكم في التايم لاين أكثر، راح نتعلم الآن كيف نتحكم في التايم لاين وطول هذه المقاطع. بالنسبة لكانفا إلى الآن ما في إلا فيديو تراك واحد، لكن الأوديو ممكن نضيف كذا تراك، يعني ممكن نضيف كذا مقطع صوتي مع بعض. لكن بالنسبة للفيديوهات بس تنضاف على هذا الشريط اللي فوق. بالنسبة للأوديو نقدر نضيف أكثر من واحد وراح نشوف كيف. بس في البداية خلونا نتعلم كيف نسوي زوم إن وزوم أوت، لأنه شوية تريكي، يعني مو صعب. بس مثلا الأول في كانفا كان فيه بس مربع واحد هنا ونقدر نسوي منه زوم إن وزوم أوت، لكن الآن يكون سهلوها إنه لو نبغى نسوي زوم لنفس الصفحة نختار على الأول اللي هو زوم بيج، فكذا نقدر نسوي زوم إن وزوم أوت بسهولة. أو نجي من هنا ونختار إنها تكون إما برسنتج معين، نسبة معينة، أو نضغط على فت بهذه الطريقة. لكن لو نبغى نسوي زوم إن وأوت لنفس هذه التراكس، نضغط من هنا على الثاني اللي هو مقسم كذا الأجزاء. بعدها الآن لو سوينا زوم بيكون الزوم عليها، نقدر نسوي زوم إن وزوم أوت. فكذا لو كنا نبغى نشتغل بدقة أكثر نقدر نسوي زوم لو احتجنا يعني. بعدها الحين خلونا نشوف كيف نسوي كروب لهذه سواء للفيديوز أو الصور أو الأوديو. بالنسبة للصور أو الفيديوهات لو ضغطنا عليها في طريقتين، إما نضغط عليها ونسحبها مثلا للبداية كذا أو كذا، بس نسحب. بالنسبة لي لو كان فيديو مثلا مقطع طوله، هذا المقطع كامل طوله مثلا 9، فبيكون خلاص بيوقف عند حد معين، ما راح نقدر نطوله أكثر من كذا. لكن لو كانت صور ومثلا تكست إحنا كاتبينه نقدر نطولها زي ما نبغى، نقدر نسحبها كذا. فهذا الفرق. في طريقة ثانية نقدر نسوي كروب لهذه الصور أو الفيديوهات. بالنسبة مثلا لهذه الصورة بس فيها صور وتكست، نجي هنا ونختار من الوقت اللي هو التايمينج ونسحبه كذا، بنشوف انه على طول يتغير في التايم لاين. او ان نكتب مثلا هنا عدد معين نشوف كم سكند. بالنسبة لي الفيديو تقريبا نفس الشيء، بس بيكون البدال التايمينج بيكون شكل المقص، يعني احنا محددين عليه من هنا عندنا شكل المقص، لانه هذا الفيديو كامل خلاص هذا طوله، ما راح نقدر نطول اكثر من كذا لانه ما في معلومات. لكن لو نبغى نقصره ممكن نسحبه لمكان معين نبغاه لهنا، فبس نكتفي. يعني ممكن نسحب من هنا او اننا نتحكم بهذا من هنا. ونفس الشيء للصور زي كذا، بس الفرق انه بيكون التايمينج من شكل الساعة هذه. فكذا نسوي كيف نسوي كروب للفيديوز او الصور. بالنسبة للاوديو نضغط عليه ونسحبه بهذه الطريقة هنا. لكن في طريقة ثانية ايضا نقدر نعدل على الاوديو، يعني لو كان المقطع مثلا عالي وانت تبغى تبدأ مقطع قصير او العكس، نضغط عليه من هنا ونضغط على adjust، فكذا يبان الاوديو كامل زي ما نسوي كنا من فوق بالدوكيومنت او المستندات العادية. نقدر هنا نشوف كيف نبدأ او كيف ننتهي. او ممكن ايضا مو شرط تضغط على adjust، لو جيت وضغطت دبل كليك عليها على طول راح يفتح لك الادجست، بس تضغط ضغطتين وتبدأ تعدل عشان تشوف الصور تتماشى مع الصوت بنفس الوقت. زي ما قلنا في البداية انه بالنسبة للفيديوهات او الصور نقدر نضيفها بس هنا، او الاليمنتس او الجرافيكس كلها بس نضيفها في الشريط الاول. لكن بالنسبة للاوديو نقدر نضيف كذا شريط، يعني لو رحنا للاليمنت ومثلا حبينا نضيف هذا المقطع الصوتي نجي ونسحبه كذا، بس نتركه خلاص لانه هو نفس المقطع. ممكن نجي ونسحبه نقصره على كذا بيرفع لي اياه بنفس المكان. لو سحبنا هذه كذا وصار واحد أقصر من الثاني بيرفعوا على فوق. وممكن نضيف شيء مختلف، يعني هذول الاثنين نفس الشيء، لو حبينا نضيف مثلا ثالث وحبينا يكون في النص نقدر نرفعه على فوق. لو قصرنا مثلا هذا قصرنا هذا الفوق نسحبه بهذه الطريقة بس، وبعدها ننزل هذا على تحت أو نطول هذا فبينزل الثاني. نجي نطول هذا نقصر هذا ويرفع هذا، يعني فبس كذا تشوف انه كيف ترفع وتنزل هذه الفيديوهات. مو براضي يرفع بهذه الطريقة، بس انه مثلا لو قصرنا هذا وطولنا هذا بعدها نقصر هذا ونطول هذا فبينزل لي الثاني على تحت. فبهذه الطريقة نبدأ نتحكم فيها ونسوي ميكس للأوديو ونقدر نضيف أكثر من كذا. فمثلا عندي كذا صورة، أو ممكن نخلي هذا يبدأ مكان معين ونقدر زي ما تعلمنا نسوي في الزوم بحيث إننا نتأكد فين بدينا ووين انتهينا بالضبط.
ونضيف أكثر. وطبعا نقدر نسوي ساوند افكت. في كانفا ما في كثير ساوند افكت، بس في كثير مواقع مجانية وتقدر تنزل منها ساوند افكت جودتها عالية والصوت كويس، بنفس الوقت انها ما لها حقوق ملكية. حطيت لك مجموعة من روابط المواقع المجانية في الوصف، وايضا موجودة على حسابي في انستغرام. نروح مثلا نسوي ابلود، ونزلت انا واحد قبل لا ابدا تسجيل الفيديو. ممكن نجرب طريقة الدراج بما اننا تعلمنا كيف نسوي ابلود، ونسحبه هنا. هذا الموقع اسمه ميكس كت. بعد ما يخلص نقدر نسحبه على طول للتايم لاين، مثلا نسحبه لهنا. فبكذا نقدر نقصر هذا. ممكن هذا نحذفه، نضغط عليه نسوي ديليت. فكذا يكون عندنا. حذفت الثاني، لا هذا صح. نضغط على هذا ونضغط على ديليت. فبكذا نكون سوينا ميكس الكذا ملف صوتي. ممكن نقصر هذا بحيث انه يكون بهذا السلايد او بهذا السين او الصفحة، وبعدها نحذف هذا وهذه نطولها. يعني ممكن نحط كذا تراك، وممكن نستخدم نفس التراك ونحط عليه كل المقاطع الصوتية. وايضا في مميزات الفيديو اديتور بكانفا انه نقدر نضيف ترانزيشن، وهي الاشياء اللي بتحلي الفيديو او بتعطيه حياه او روح. لما نجي طبعا بالنسبه للاوديو ما في الى الان اي افكت او ترانزيشن بالنسبه للاوديو، لكن بالنسبه للسين او البيجز زي ما هم اسمها بكانفا بيجز نقدر نضيف ترانزيشن. لما نجي لعلامه الزائد اللي هنا بتكون بين هذه الصفحات او بين هذه السين، نضغط على الزائد بيبان لنا تو ايكونز او علامتين، الاولى اد بيج والثانيه اد ترانزيشن. نضغط على اد ترانزيشن عشان نشوف الترانزيشن الموجوده عندنا في البدايه نون، يعني بدون ولا اي ترانزيشن. الترانزيشن بتنضاف مو في البدايه، بتنضاف بين الاولى والثانيه او بين الثانيه والثالثه، يعني نهايه المقطع وبدايه المقطع اللي بعده. ومجرد ان نجي عليها بدون ما نضغط بيكون يورينا على نفس الشاشة انه كيف بيكون شكلها. لكن لما نضغط على اي واحدة منهم بيبان عندنا بعض الاختيارات، والاختيارات بتكون مختلفة على حسب الترانزيشن اللي نختاره. يعني مثلا لو اخترنا على هذا اول تقريبا فيهم كلهم الديوريشن السكند اللي هو المدة، ممكن نتحرك بهذا سلايدر او نكتب من هنا ونشوف مدة هذا الترانزيشن بين الصفحات. وبعدها مثلا في شكلين، اما بشكل دائري او بشكل لاين، فكذا نقدر نشوفها ونختار بينها. نشوف مثلا الترانزيشن الثاني اسمه سلايد، لو ضغطنا عليه بيكون عندنا زي ما قلنا اختيارات مختلفة. هنا المدة نفس الأول، بعدها الاتجاه، هل نبغاه من مثلا من اليمين لليسار أو من اليسار لليمين، من تحت الفوق أو من فوق لتحت. فنشوف ونختار اللي نبغاه ونقرر المدة اللي نبغاها والشكل، هل هو بشكل دائري أو بشكل لاين مثلا. وفي بعد اختيارات ثانية مثلا نختار على هذا السيركل نفس الشيء قلنا المدة. بعدها بالنسبة لهذا الشكل بيكون عندنا اللي هو circular wipe، إما إنه N يعني من برا لجوا أو العكس من جوا لبرا. والأخير line بيكون عندنا أيضا directions الاتجاهات على حسب، ويكون عندنا المدة. فنختار الشكل اللي نبغاه، مثلا خلونا نختار هذا الشكل ونخليها مثلا بشكل circle ونخليها مثلا بأوت. لو نبغى نطبق هذا الترانزيشن على كل الصفحات نختار apply between all pages، لكن لو لا خلاص نختار انه بس على هذا الصفحة. بعدها نجي للصفحة الثانية ونختار add transition ونختار الترانزيشن اللي نبغاه مثلا على هذا، ونختار يكون line مثلا بهذا الشكل. فلو شفنا وانتبهنا بيكون هنا عندنا ايكون شكلها دائري، بينما هنا يعني هو بيسوي شكل تعبيري بين الصفحات انه كيف شكل الترانزيشن. ايضا لو انتبهنا في شيء يتغير، احنا في البدايه يعني لو جينا على بين صفحتين ما فيهم ترانزيشن بيقول لنا اد ترانزيشن، لكن لو اخترنا ترانزيشن بيقول لنا تشينج ترانزيشن، اما نغير او نضيف لو كان اصلا ما في. وبهذه الطريقة بكل سهولة نقدر نضيف ترانزيشن بين الصفحات أو البيجز ونغير فيها، طبعا بتعطي شكل للبرزنتيشن. ومن مميزات الفيديوهات في كانفا أيضا أن نقدر نسوي تقريبا الكل شيء موجود عندنا في الصفحة أنيميشن. ممكن نسوي أنيميشن للصفحة كاملة، وممكن نسوي تكست أو كتابات، وأيضا للألمنت سواء كانت صور أو جرافيكس. خلونا نشوف كيف.
لو حددنا على الصفحة كاملة بهذا الشكل بيكون عندنا هنا لو مو مختارين بيكون مكتوب انيميشن، لكن الديفولت او اللي جاء مع هذا التمبلت انه هذا الانيميشن. لو ضغطنا عليه نختار مثلا شيء ثاني، وطبعا بس نحط يدنا او السهم عند الشكل اللي نبغاه بيورينا بريفيو على الصفحة او يستعرض لنا هذا الشكل. الاشكال اللي مرسوم عليها هذا العلامة التاج بتكون للبرو اكاونت، لو تحب تسوي لك برو اكاونت، بس في مجموعة من الانيميشن اللي شكلها حلو في الفري اكاونت ايضا. هذه للصفحة كاملة، طبعا نختار اللي نبغاه لما نكون متأكدين، وبعدها بيكون عليه هذا المستطيل البنفسجي حوالينه. ولو حبينا هذا الانيميشن يتطبق على كل الصفحات بدل ما نروح لصفحة صفحة ونختاره، نحط صح على هذا المربع apply to all pages، بيتطبق هذا الانيميشن على كل الصفحات. لو ما تبغى ممكن تروح من صفحة لصفحة وتختار الانيميشن اللي تبغاه. أما بالنسبة للكتابات، لو رحنا لأي صفحة وحبينا مثلا نسوي أنيميشن للكتابة، مثلا اخترنا على هذه، بنلاحظ على طول إنه صار عندنا 2 تابس، في تكست أنيميشن وفي بيج أنيميشن. ونفس الشيء لو جينا بس بدون ما نضغط أشرنا عليها بيورينا البريفيو لهذا، أو يستعرض لنا هذا الأنيميشن كيف بيكون شكلها. لو أوكي شكل تضغط عليه وتحدد عليه، وبعدها بيطبق على طول على التكست. وممكن أيضا زي ما قلنا الألمنت، سواء صور أو سواء ألمنت زي كذا عادية. يعني لو رحنا شفنا مثلا بهذه الصفحة نختار على الصور، عشان نختارها كلها نضغط على الشفت وإحنا نحدد. اخترناهم كلهم، بعدها بنشوف إنه هنا مكتوب فوتو أنيميشن. البيج أنيميشن بيكون دايما عندنا، بس هنا صار عندنا فوتو وبيج. لو اخترنا التكست بيكون تكست وبيج أنيميشن. نختار الأنيميشن اللي نبغاه، مثلا هذه الصور، مثلا لو اخترنا هذا فبيكون الانيميشن لنا بهذا الشكل. ايضا نفسها زي ما قلنا فيه للجرافيكس، يعني لو حددنا على هذا الشكل مثلا ونيجي نختاره، نبغى تطلع بهذا الشكل او تطلع من تحت لفوق، ففي مجموعة من الاشكال اللي نقدر نستفيد منها. احس الانيميشن لو بالغنا فيها وكثرنا فيها بتكون مبالغة، بس ممكن نختار وتضيف لمسة جمالية على الفيديو لو اخترنا اشياء مناسبة وما نكثر منها. المميزات اللي موجودة في كانفا واللي بتسهل عليك العمل، انك لو تحب تسوي ريكورد لنفسك او تسجل لنفسك وتحطه على هذا الفيديو بنفس الوقت، لو بتشرح شيء للتيم اللي انت بتشتغل معاه، او بتوري انك بترسم شيء معين او تشرح شيء معين بورقة، ممكن تسوي كذا بنفس الوقت اللي انت تسوي فيه الفيديو بسهولة. نروح الابلود، وبعدها بدال ما نختار ابلود ميديا نختار ريكورد يور سيلف ونضغط عليها. لو هذه أول مرة بيسألك لو أنت تبغى تسمح الكانفا إنه يوصل للكاميرا والمايك. بعدها من هنا بيكون عندك، لو عندك كذا كاميرا بتختار الكاميرا، ومن هنا لو عندك كذا مايك بتختار المايك اللي أنت تبغاه. من هنا عندنا كذا مايك، فنختار المايك وبعدها نختار ستارت ريكوردينج. بيعدل 3 وبعدها طبعا بيبين لك الشكل اللي أنت مصوره. طبعا أنا مسكر الحين الكاميرا، بس لو أنت فاتح الكاميرا بيكون يصور لك نفسك، وبعدها تيجي وتخلص ممكن تقول ريستارت او تختار اند ريكوردينج. لو خلصت تضغط عليه، بعدها اما انه تطلب منه انه سيف وباك تو اديتنج، او سيف وريكورد انذر، يعني تسوي سيف وتبدا على طول تسجل فيديو ثاني، او انه تسيف وتكمل تسوي له سيف وتكمل بالاديتنج. اختار سيف اند باك تو. مثلا لهذه الصفحه وحبينا نضيف الفيديو هنا، نسحبه بس يسوي ابلود، نسحبه مثلا بهذا الشكل اللي انت مصور فيه. هنا حاطه بالصفحه الاولى، ممكن تسوي له ديليت، تجي هنا ولو تحب اوكي ممكن نجي ونقصر الفيديو بهذا الشكل، او تقدر تروح وتضيف من الاليمنتس اللي موجوده هنا. مثلا تختار فريم، في مجموعه من الفريمات تختار الشكل اللي تبغاه، مثلا بهذا الشكل او شكل الكمبيوتر، وتضيف الفيديو. وممكن تغير في الالوان لهذا الكمبيوتر. بعدها نروح للابلود ونسحب الشكل اللي انت مصوره. طبعا انا مسكر الحين، وتصير تحطه بالمكان اللي انت تبغاه. وطبعا زي ما تعلمنا تسوي له كروب. فكذا بتكون هذه الاداة جدا مفيدة وسهلة لو انت بتحتاجها. ومن المميزات اللي بتميز كانفا عن غيره من المواقع انه نقدر نسوي مشاركة. اليوم احنا بنتكلم عن الفيديو، سواء لكن كان برزنتيشن، عروض تقديمية، او من بوستات السوشيال ميديا، او غيرها من التصاميم، نقدر نسوي لها شير بسهولة جدا. لو تحب تشارك هذا الملف بحيث انه الشخص بس يتفرج عليه، تختار من هنا شير لينك تو واتش،
وتسوي كوبي لهذا اللينك وترسل الشخص اللي تبغاه. أو ممكن تجي لهذه الثلاثة نقاط وتختار على شير لينك تو واتش ونفس الشيء تسوي له كوبي. وفي طريقة ثانية انك لو تبغاه يشتغل معاك على نفس العرض او على نفس الفيديو، تختار شير، من هنا تحط اسم الشخص اللي تبغى ترسل له وايميله، ومن هنا يكون عندك شير لينك تو السبب. بنشوف انه يعني في مهمات مختلفة وهي في البولد، اما تو اديت بحيث انك تسمح له يسوي اديتنج معك، او انه يستخدم نفس التمبلت، او بس عشان يتفرج هذا الفيديو او البرزنتيشن. وهذا بكل سهولة من هنا نسوي شير. وفي مكان ثاني أيضا من الثلاث نقاط، في هنا شير لينك، وبعدها تضغط على كوبي وتسوي له سند للشخص اللي تبغاه. فهذه بكل سهولة كيف نسوي مشاركة للملفات بغض النظر عن السبب، ونرسلها للأشخاص اللي نبغى نشتغل معهم. وبكذا نكون تقريبا غطينا كل النقاط المهمة من كيف البداية وكيف نختار التمبلت أو نضيف الفيديوهات الخاصة فينا من الأبلود، وأيضا كيف نسوي سيلكت الاليمنتس مختلفة سواء فيديو جرافيكس أو أوديو كيف نعدل عليها. وأيضا تعرفنا كيف نستخدم التايم لاين في كانفا ونعدل عليه، وكيف نسوي كروب للفيديوهات والأوديو، وأيضا نضيف ترانزيشن وأنيميشن، وعرفنا كيف نغير ونعدل عليها. طبعا احنا وصلنا لمرحلة انه الآن نحتاج نسوي داونلود لهذا الفايل. احنا هنا بس مجرد ورينا مثال بسيط، لكن اكيد انت لو هو شغلك بتسوي وتعدل عليه اكثر بزيادة. انا حبيت بس اوريك كل الاوبشنز والخطوات. لو حبينا نسوي داونلود بكل سهولة نجي ونضغط على هذه الايكون للداونلود. من هنا في الفايل تايب نختار الملف اللي نبغاه، اكيد بما اننا فيديو نختار الفيديو والهاي كواليتي بيكون، وايضا هنا عدد الصفحات اللي موجودة عندنا. لو نبغى ينزل لنا كل الصفحات بيكون هو اوتوماتيك حط هنا صح، فكذا كل الصفحات بتكون included بالفيديو. لو في أي صفحة ما تبغاها ممكن تشيلها من هنا، وبنلاحظ إنه أكيد إنه شال الصح اللي موجود بأول بيجز. لو تبغاها كلها حط عليها الصح، نضغط على دن وبعدها نسوي داونلود. الاختيار داونلود ممكن من هنا أو من الثلاث نقاط تسوي داونلود، وهي البروسيس نفسها تقريبا في الابليكيشن. أعتقد هذه المميزات جدا ممتازة، خصوصا أنك تقدر تصور نفسك وأنت تشرح وتضيف هذا الفيديوهات للجامعة أو المدرسة، أو تسوي فيديوهات تسويقية للسوشيال ميديا. المهم أنه تحط في بالك أنك تخلي مدة الفيديو قصيرة، تقريبا ما تتعدى دقيقتين. لو عجبك الموقع وتحب تتعرف عليه أكثر، في فيديو شرحنا فيه عن المميزات وبعض التبس والتريكس في كانفا، ظاهر لك الآن الفيديو على الشاشة، وحطيت لك أيضا الرابط في الوصف. ولو حسيت نفسك حاب تتعلم أكثر عن المونتاج والفيديو إديتنج، في مجموعة من الفيديوهات التعليمية عن برنامج أدوبي بريمير برو، حطيت لك أيضا رابط هذه السلسلة في الوصف وظاهر لك الآن على الشاشة. اكتب لي في التعليقات لو عجبك الفيديو إديتور في كانفا، وهل تحس في المستقبل ممكن يكون أداة قوية وينافس برامج المونتاج؟ هل جربتها قبل كذا أو تحب تجربها؟ في النهاية لو تهمك هذه المواضيع لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعل الجرس، وأقدر دعمك بالضغط على زر اللايك. أشكركم جزيل الشكر على المشاهدة، وأتمنى لكم كل التوفيق. في أمان الله.